بعدنا نتواصل وياكم اعزائي المشاهدين بحلقتنا اليوم، هذا ال part الاخير طبعا. ويانا احد المواطنين، تعالوا ويانا خلينا نشوفه. السلام عليكم قلبي. عندنا احد المواطنين يمكن يكون نايم. السلام عليكم، شلون قلبي؟ حبيبي، سلام. شلون صحتك؟ الحمد لله. ابن المنطقة ان شاء الله؟ اكيد، احنا جدد، صار لنا 20 سنه. ما شاء الله، 20 سنة جدد، يعني تعرف الناس كلها. اكيد. اكيد. حبيبي، حابين نسالك، احنا عندنا برنامج يطلع على قناة الفضائية المفضلة مالتكم، حابين نسالك قبل بس خليك، حابين نسالك عن الامان الموجود هنا. امان full، الامان كلش زين يعني. بالعراسه المنطقه. صح، اكيد. زين، حبيب قلبي، شنو امنيتك يتحقق بهذا البلد وتحبه؟ والله ان شاء الله الامان وهذه شو ماكو شيء. ماكو شيء. ماكو شيء، هاي اعراس بيناتهم بالهونات. ناس هونات؟ اي، بيناتهم هاي. الاخير. بالاعراس اخر شيء هونات وهاي. واضح المنطقة امان والوضع ايش حاب تختم ويانا بسرعة، بس بسرعة. والله اكيد.